اهلا بيكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض الليزي كيك. الليزي كيك دي من الحلويات السهله البسيطه، ميكس كده ما بين الكريز والبندق والشوكولاته والبسكوت، حاجه كده طعمها في منتهى الجمال. هعملها لكم النهارده بطريقه سهله كده وبسيطه. يلا نبدا على طول بالمقادير. معايا كوبايه لبن كبيره، نص كوبايه سكر، معلقتين زبده كبار، نص كوبايه كاكاو خام، معايا صفار بالطين. ممكن نحط البيضة كاملة بس وقتها هنزود في النشا، هنحط كمان معلقة نشا علشان نقضي بقى على زفارة البيض دوت. هنحط معلقة نسكافيه صغيرة ومعلقة فانيليا ومعلقة نشا كبيرة. دي كده المكونات دي كلها هنحطها على النار. البسكوت معايا بسكوت سادة، معايا بندق وكريز. ممكن نحط مكسرات تانية، ممكن نزود عين جمل لو عندنا، ممكن نحط سوداني، ممكن نحط جوز هند، ممكن نحط اي مكسرات عندنا. هنجيب كوباية اللبن، هنحط معاهم السكر بندوبه والنشا والكاكاو والفانيليا والنسكافيه وصفار البيضتين. هندوب كل الخليط ده كله مع بعضيه قبل ما نحطهم على النار، ونتأكد ان مفيش اي تكتلات فيها. هنسوي طبعا الخليط ده كله على نار هادية خالص، وطول الوقت احنا بنقعد نقلب فيه علشان ما يبقاش فيه اي تكتلات، بيبقى بالقوام ده. هنحط بقى معلقتين الزبدة، طبعا الخليط معايا سخن هيدوب معايا الزبدة. هنسيب الخليط بقى كله مع بعض، هنركنه على جنب لحد ما نجهز الخليط بتاع البسكوت. هنكسر البسكوت معايا بشكل عشوائي، هنحط معاه المكسرات الكريز والبندق. هنحط بقى هنقلب معاه الخليط بتاع الشوكولاتة. قبل ما نحط خليط الشوكولاتة هنتأكد ان هو بارد معايا ومفيش اي تكتلات فيه بعد ما بارد. هندوبه كله مع بعضه كده وهنحطه على البسكوت. هنقلب فيه لحد ما كل حباية بسكوت يجي عليها الشوكولاتة. هيبقى بالشكل ده. الشكل ده بيبقى جميل جدا اصلا، لما بنيجي نقطعه بيدي شكل الشوكولاتة مع البسكوت، بيبقى جميل جدا. نتأكد ان الخليط كله مساوي مع بعضه، اني علشان لما نيجي نقطعه ما يبقاش فيه فراغات في البسكوت في الصينية من تحت. ممكن نقدمه بالشكل دوت، وممكن نعمل صوص بسيط معايا. انا جبت كوبايه حليب مكثف محلى اللي انا كنت عاملاه على القناه. هندفيه بس شويه على النار. هنحط معايا نص كوبايه كاكاو، عليهم البرتين شوكولاته دول اللي كانوا عندي عشان يعززوا بس الطعم معايا. طبعا الخليط دافي فهيدوب لي معايا الشوكولاته وهيدوب معايا الكاكاو. هنحط له معلقه زبده علشان يديني لمعه حلوه ليه. هنضيفه كله على الخليط اللي معايا، هيبقى بالمنظر ده. هنسيبه بقى في الفريزر لمدة ساعتين تلاتة، كل ما بيقعد في الفريزر كل ما بيبقى احسن. بعد اللي انا طلعته بعد 3 ساعات من الفريزر بيبقى بالشكل ده. طبعا الشوكولاتة كانت عايزة تجمد تاني. هيبقى بالشكل ده لما بنيجي نقطعه، بيبقى شكل البسكوت مع الشوكولاتة بيبقى رائع رائع رائع. وبألف ألف هنا.